الحمد لله الذي جعل محبته من الإيمان وجعل سنته طريقا لدخول الجنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وسيد الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فاتقوا الله، فهي وصية الله لجميع خلقه ووصية رسوله لأمته. قال تعالى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. عباد الله، هذا ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، شديد الحب له قليل الصبر عنه، فأتاه ذات يوم وقد تغير لونه ونحل جسمه ويعرف في وجهه الحزن، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما غير لونك؟ قال: يا رسول الله، ما بي ضر ولا وجع، غير أني إذا لم أكن أراك اشتقت إليك واستوحشت وحشة شديدة حتى ألقاك. ثم ذكرت الآخرة فأخاف ألا أراك هناك، لأني عرفت أنك ترفع مع النبيين، وأني إن دخلت الجنة كنت في منزلة هي أدنى من منزلتك، وإن لم أدخل لا أراك أبدا. فأنزل الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يا أمة محمد، قد امتن الله ببعثة محمد، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. إنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إذا ذكر العباد فهو إمامهم، وإذا أشير إلى العلماء فهو معلمهم، وإذا أشيد بالشجعان فهو قائدهم، وإذا مدح الدعاة فهو قدوتهم. ما رآه أحد إلا حابه، ولا عاشره أحد إلا أحبه. صاحب الوجه الوضاء والطهر والصفا، دائم الابتسامة، مليح الوجه كالقمر ليلة البدر، وأحسن الناس خلقا وخلقا، وأتقاهم لله وأخشاهم. يخالط الفقير والمسكين، يجلس على الأرض ويأكل عليها، يقصف نعله ويخيط صوبه ويخدم أهله. اللهم صل على سيدنا محمد. أيها المسلمون، لن يكتمل الإيمان في قلوبنا ولن نذوق حلاوته حتى نحبه أكثر من أنفسنا وأهلينا وأموالنا والناس أجمعين، فنحبه ونتمثل بما جاء به من المكارم والمحاسن والفضائل في العسر واليسر، وعلى صعوبة الأمر وسهولته، وبلائنا ورخائنا ومنشطنا ومكرهنا. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بخير نبيه وأكرم كتبه، والصلاة والسلام على محمد أفضل رسوله. محبته من الإيمان وسنته من طريق الجنان، وعلى آله العظام وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن البرهان الصادق لمحبة النبي وهو تعظيمه وإجلاله وطاعته من غير غلو ولا جفاء. قال تعالى: قل
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ومحبته أيها المحبون عمل واستقامة واقتداء وبذل وتضحية لهذا الدين وتوقيره والدفاع عنه وكثرة الصلاة والسلام عليه. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الفضل المبين وآل بيته الطاهرين وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا حبك وحب حبيبك يا أكرم الأكرمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا لسنة نبيك محبين وبها عاملين متمسكين برحمتك وجودك وسخائك وكرمك يا أرحم الراحمين. تعادلوا عباد الله فإن الله أمر بقوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.